تستمعون الآن إلى برنامج خطوة مع الأستاذة خديجة برهان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مستمعي راديو سلام حول العالم أينما كنتم. يتجدد اللقاء بكم اليوم في نفس الموعد مع برنامج خطوة معي أنا خديجة برهان. موضوع حلقة اليوم هو واقع المرأة في الإسلام. اللي ما سمع الحلقة الماضية احنا كنا تكلمنا عن واقع المرأة قديما وحديثا، يعني قديما في الجاهلية وفي الأمم اللي كانت موجودة قديما يعني، وفي واقع الحالي، وتناولنا فيه هو وضع المرأة. طبعا نحن لما نتكلم عن المرأة في الإسلام ووضع المرأة قديما وحديثا، يعني كثير ناس تكلموا عن الموضوع هذا، والهدف من الكلام فيه وخاصة لما نتكلم عن واقع المرأة في الإسلام هو فقط عشان المرأة التي تظن أنها مقهورة ومظلومة، وأنه النظام الواقع الحالي والقوانين الوضعية الموجودة الآن في كل مكان في العالم هي من أجل حماية حقوق المرأة، حتى لا تظن المرأة أنه هذه القوانين وهذه الأنظمة المعمول بها في أي مكان في العالم هي التي أنصفت المرأة وخلت لها كيان واعتبار في المجتمع وعند الرجل. لأن الكثير من النساء تظن مثلا أنها لما تعيش في الخارج والقانون هناك ينصف المرأة ويقف بجانبها ويقف بجانب الطفل، يعني يقف بجانب الضعفاء اللي هم الضعفاء بين قوسين هم الطفل والمرأة، تظن كذا أن القانون قاعد يحميها وأعطاها حقوقها التي سلبت منها وهي عايشة في بلاد المسلمين أو في وسط المسلمين أو في مجتمع المسلمين. مع الأسف الشديد أنه هذا الفهم هو فهم مغلوط، وهو مثل الدس السمي في العسل. في ظاهر الأمر أنه بالفعل هذه القوانين كانت تخدم المرأة وتخدم المرأة وتنصفها، لكن في حقيقتها هي تهد كيان المجتمع من خلال المرأة والطفل. هذه القوانين الوضعية في أي مكان في العالم لما تيجي تنصف المرأة والطفل هي ما هي قائمة على أساس فكري يعني فكر الإسلام، إنما هي قائمة أساساً على أساس الفكر اللي هو المصلحي. المصلحة لما نقول مساواة المرأة بالرجل، عمرنا ما سمعنا أساسا مساواة الرجل بالمرأة، هذا شيء مهم يعني جدا. لذلك ما يتم إنصاف الرجل لأنه أساسا الرجل أخذ حقوقه بزيادة. لكن يجي يدخل على المرأة من هذا الباب اللي هي تتمنى دائما أنه يفتح لها وأنه هي من خلاله تنصف وتأخذ حقوقها كاملة، والطفل كذلك. لكن طبعا هم يعملوا من هذا الباب أو من خلال الدخول من هذا الباب إلى هدم كيان الأسرة متمثلا في المرأة وفي الطفل، لأنه هذول هم الحلقة الأضعف في نظرهم. فإحنا بنحاول يعني قد ما نقدر نحن نشرح ونوضح ونفهم المرأة ونفهم الرجل إنه المرأة لها حقوق بالنسبة للرجل، يعني نوضح للرجال إنه المرأة لها حقوق مثله في الإسلام طبعا، وإنه كون الرجل هذا مش امتياز، هذا ليس تشريف إنما هو تكليف للرجل. وكون المرأة ما لها نفس الرجل يعني في الحقوق أو في الواجبات، هذا ما يقلل من قدرها، إنما بالعكس لما تحصل بهذا الشكل إنما هي تحصل على امتياز إضافي، يعني التكليف على الرجل والامتيازات للمرأة. لذلك موضوع حلقة اليوم هو واقع المرأة في الإسلام. احنا لما نتكلم عن واقع المرأة في الإسلام احنا مو قصدنا نتكلم الكلام المعروف والمعتاد ان المرأة حصلت على كرامتها ومنزلتها في الإسلام والى آخره، الكلام اللي احنا نعرفه دائما، لكن ما احنا عارفين تفاصيل هذا الكلام. لما جاء الإسلام، أو لما مو بس جاء الإسلام، لما نطبق نظام الإسلام في الحياة
وعاش المسلمين بنظام الإسلام وأفكار الإسلام ومفاهيم الإسلام في الحياة، المرأة هي أول من حصل على كل الحقوق والامتيازات العظيمة والكبيرة. لما نقول المرأة مو قصدنا المرأة لما تصير كبيرة، المرأة من وهي طفلة جاء الإسلام وأعطاها الكثير من الحقوق والامتيازات التي لم تكن تعرفها سابقا، ومع الأسف الشديد حتى حاليا المرأة ما تعرفها، لأنه في عندنا قصور في فهم ديننا العظيم. فإذا نجي نقول إيش؟ كيف المرأة حصلت على حقوقها؟ منذ الولادة، المرأة عندما تولد ويكون لها حق الحياة، الإسلام جاء وأوقف مسألة اللي هو وأد البنات وحرمها تماما، فهنا صارت يعني تعيش في الحياة وتولد وتحيا كما يحيا الرجل ويولد. لما ولدت أمر الإسلام بتسميتها تسمية جميلة، تسمية لطيفة. طيب ما قال والله امرأة وسموها أي شيء، لا، احترم هذا الشيء كما احترم عند الرجل أنه لازم يسمى بشكل جيد، كمان المرأة لازم تسمى بشكل جيد. وحصلت على نفس الشيء أنه هو إيش العقيقة والتسمية والأحكام المتعلقة بأحكام المولود زيها زي الذكر عندما يولد. ما كان في امتيازات في هذا الجانب إلا للمرأة الذي يعني ما كانت موجود عندها سابقا. طيب الآن المرأة قاعدة تكبر، أو لما ولدت ماذا يفعل أبواها؟ ممكن تيجي بنت بنتين ثلاثة. جاء النبي صلى الله عليه وسلم أخبر إيش قال؟ من عال جاريتين حتى تبلغ كنت أنا وهو في الجنة كهاتين، ومن عال 3 جوار، وبعدين في آخر الحديث ذكر ومن كانت له جارية واحدة. حث على تربية البنات يعني وتنشئتهم والصرف عليها وتعليمها والمحافظة عليها، حتى أنه قال النبي صلى الله عليه وسلم أنا وهو في الجنة كهاتين. ما قيل في أي حديث مثلا أنه إذا جاك ولد، لا، إنما قال عال جاريتين. ليش؟ لأنه كانوا الناس لسه يعني وما زالوا، حتى أنه لما تأتي تولد المرأة أو تولد الأنثى يعني يكتئبوا ويزعلوا ويتضايقوا، وإذا جات البنت الثانية نفس الشيء، تحت مسمى أنه مسؤولية البنات والبنات يحتاجوا ولد يوقف في ظهرهم وإلى آخره. جاء الإسلام قال لا، مو هذا الكلام، لا ولد ولا أي شيء. إذا جات البنت سواء كان بنت واحدة ولا 2 ولا 3، وأحسن الأبوين تربيتهم وتعليمهم وحسن استقبالهم أساسا لما جوا الدنيا وفرحوا بهم واتقوا الله سبحانه وتعالى فيهم، كان هو والنبي صلى الله عليه وسلم في الجنة كهاتين وشبك بين أصبعه، أعظم منزلة. لذلك حتى الصحابة لما سمعوا هذا الحديث يعني تساءل، طب اللي عنده 2، طب اللي عنده 1؟ النبي صلى الله عليه وسلم قال حتى لو كانت جارية واحدة. فكان النساء إذا ولادة المرأة أو ولادة الأنثى أصبح من أول ما تولد وجودها في الحياة الأبوين المسلمين هو مصدر سعادة، لأنه هنا بإذن الله تعالى بحسن تربيتهم لها ورعايتهم دخلوا في ضمان أن يكون مع النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخلوا الجنة، فكانت هي باب من أبواب دخول الجنة. هذا أول شيء. الآن جالسة الفتاة تكبر وأصبحت اقتربت من سن مثلا أنه هي تتزوج. جاء الإسلام وقال إيش؟ إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. ليش طيب قال كده؟ لأن المرأة كانت قديما وحديثا الرجل يشعر أن هي ملك له يتصرف فيها كيفما شاء، يعني يبيعها، يشتريها، يعطيها لأحد، يدفع بها دين، يقضي بها حاجة، أي شيء، لكن ما هي إنسانة ولا آدمية تشارك الرجل في حياته. هذا كانت منزلة المرأة قديما. وطبعا نفس اللي كان قديما هو حديثا، لكن بأسلوب حديث. كل عصر وزمان له لغة في الأفعال يعني. فكان إذا كان في الجاهلية يبيعوا ويشتروا المرأة، هو الآن زي كذا نفس الشيء بس بطريقة يعني عصرية جدا يعني، وما تسمى بيع ولا شراء ولا أي شيء، لكن هي في مضمونها هي عملية بيع وشراء. ولي أمر المرأة زمان كان يرثها زي ما يرث المتاع ويتصرف فيها زي ما يبغى. الآن الرجل يعتبر المرأة، الأب مثلا يعتبر أن بنته هذه ملكه، ولا الأخ يعتبر أخته هذه ملكه، ولا ولي الأمر، المهم مين ما كان يعتبر المرأة هذه من ضمن الأملاك الخاصة، فهو يملك حق أنه يزوجها أو يرفض. فجعل الموضوع زي البيع والشراء. وكمان مو بس كده، لا، إنما يتحكم في مهرها ويرفع سعرها ولا ينزل سعرها، وإذا أخذت المهر يأخذه وإلى آخره. الكثير من هذه الأمور وعدم أخذ إذنها بحد ذاته هذه جريمة.
إنه ما يستأذنها تبغى تتزوجي ما تبغى تتزوجي، موافقة على هذا ولا مو موافقة على هذا، ما لها أي قرار. كانت سابقا بهذا الشكل، والواقع الحالي وعصريا وفي الحاضر أصبحت نفس الشيء. وإحنا نلاحظ أنه في كثير حالات يعني عدم زواج النساء كثيرة منتشرة بسبب تعنت وسوء تصرف ولي الأمر، سواء كان أب، سواء كان عم، سواء كان أخ، سواء كان مين ما يكون، يشتروا ويبيعوا في المرأة. جاء الإسلام قال لا، إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. حط معايير للزوج المناسب الذي يعرض على المرأة للزواج بها. فلما حط هذه المعايير قال دينه وخلقه، ما جعل كل واحد مفصول. لما قال دينه ما قال صلاته وصيامه وشعائر التعبدية فقط، إنما الدين الأمانة، يعني أمانته وصدقه مع الله سبحانه وتعالى، وحفظه لعهد الله سبحانه وتعالى، وقدرته على أنه يتعامل مع هذه المرأة بما أراد الله أو بالكيفية التي أمر الله سبحانه وتعالى بها من أداء حقوقها وأداء الواجبات تجاهها. وخلقه طبعا ذكر اللي هو حسن الخلق، الصدق مع هذه المرأة وأداء الأمانة والتعامل بالحسنى معها والبشاشة في وجهها والكرم وكل ما نعرفه من حسن الخلق. جعل هذه هي المعايير في أنه المرأة أو الرجل الذي يقدم ويتقدم للزواج بهذه المرأة، فرفع منزلة المرأة. هنا رفعة المنزلة جات من إيش؟ من أنه جعل أساساً مو أي واحد يقدر يتقدم للمرأة، مو أي واحد كمان هو لما يتقدم للزواج بها أنه هو مقبول أو يقبل به في هذه المجتمعات. احنا دائما لازم نتذكر عشان نعرف الأفضل في الأمور، نشوف قديما وحديثا وفي الإسلام كيف كان واقع المرأة. فهنا جعل هذه الاشتراطات عظيمة جدا في من سوف تكون هذه المرأة زوجة له، حتى يستطيع أن يحميها ويعفها ويحفظها ويحافظ عليها ويؤدي لها ما أمره الله سبحانه وتعالى به لها. وحتى لما يتقدم لها هذا الرجل الصالح، ما يجي أبوها ويقول وانا والله أنا أو ولي أمرها أنا أعرف مصلحتها ويلا يزوجها على طول، لا، إنما تستأذن. كان سابقا المرأة لا تستأذن، والله حديثا كما ما تستأذن إلا من رحم الله. وتستأذن إيش يعني حبيا، يعني إذا أذنت وسمحت وقبلت يمضي هذا الزواج، لكن إذا ما قبلت خلاص يتوقف. هذا في الإسلام بهذا الشكل. لكن حاليا مثلا المرأة ما تستأذن، يجي واحد كويس وإلى خلاص احنا نعرف مصلحتك يلا يزوجوها، والله ولد أختي ولد أخويا يزوجوها، ما لها أي اعتبار ولا أي قيمة. وحتى لما تطلق تعاير أنها مطلقة مع الأسف الشديد. كمان رحمة، يعني الله سبحانه وتعالى أساسا أنه أوجد الطلاق، لأنه قديما ما كان في طلاق، وحديثا في طلاق وما في طلاق. ليش؟ لأنه في كثير من الناس مثلا تعتقد أنه الطلاق جريمة، يعني إذا قامت به المرأة وطلبته معناها هي عندها مشكلة، معناها هي ارتكبت كبيرة من كبائر الإثم والفواحش بهذا الطلاق. ليش ما تصبر وتحتسب عند الله سبحانه وتعالى؟ في حين أن الله سبحانه وتعالى لما قرر لها أنها تتزوج، قرر لها أنها تتزوج وتتعفف وتعيش سعيدة مطمئنة في هذا الزواج، وهو ما لم يكن سابقا موجود وحاليا. حتى لو ما ارتاحت وما عجبها موضوع الزواج كله جملة وتفصيلا بالنسبة للمرأة، وحتى لا تقع في الإثم، الله سبحانه وتعالى جعل يعني مشرع للمرأة وللرجل أيضا الطلاق أو الخلع. هنا حفظ الإسلام كرامة المرأة، أنه حتى داخل مؤسسة الزواج أو في داخل علاقة الزواج ما جعلها تشعر أن هي والله اشتراها هذا الرجل بالمال الذي دفعه لها على صيغة مهر، ولا هو امتلكها وامتلك حياتها ومستقبلها وماضيها وحاضرها، ولا هو أنه يقهرها ولا شيء، لا، إنما جعلها معززة مكرمة. أي شيء في هذا الزواج ما ناسبها، أو أي أمر في هذا الزواج لم يحقق هذا الزواج يعني العفاف والمودة والرحمة، وأن يكون سكينة واطمئنان بالنسبة لها، الله سبحانه وتعالى أباح لها أن تطلب الطلاق. وإذا ما طلقها الرجل أو قهرها على الزواج نفسه، شرع لها وجعل اللي هو موضوع الخلع. طبعا له تفصيلات فقهية مختلفة في ذا الموضوع، لكنه هذا من حق من حقوق المرأة اللي الآن المرأة لما تمارسه تشعر أن هي أذنبت، لذلك تختار شيء، إما تبقى في هذه العلاقة الزوجية وهي مقهورة ومظلومة فيها، وإما أن تخرج منها وتحمل لقب مطلقة وما يتبع ذلك
من الشعور بالعار داخل المجتمع. إذن لما دخلت في الزواج الإسلام جاء وحفظ لها هذا كله، وحتى في الزواج قبل ما تدخل فيه أمر الرجل أنه يعطيها مهر. المرأة السابقة ما كان يدفع لها ولا شيء، إنما تؤخذ يعني أخذا، فجاء الإسلام أعطاها حقها في أنها تأخذ المهر ويعطيها لها عن طيب خاطر، وما يسلبها منه ولا يأخذها منه ولا أحد، لا زوجها يأخذها منه ولا ولي أمرها يأخذ هذا المال منها الذي هو مهر، إلا إذا هي والله حبت من خاطرها من طيب خاطر تعطيهم ما في مشكلة. لكن غير كذا حرم الإسلام أساسا أنه يأخذ أحد من مال المرأة عن غير طيب خاطر. فكان هذا أيضا شكل من أشكال اللي هو رفع منزلة وكرامة المرأة في داخل أو في واقع الإسلام أو في واقع نظام الإسلام. طيب الآن المرأة تزوجت، هل الرجل يقدر يتعامل معها معاملة الجارية كما كان سابقا وكما هو حاليا الآن؟ لا، إنما جعل للمرأة وللرجل لكليهما حقوق وواجبات يؤدى. كما أن للرجل حقوق يطلبها وواجبات يؤديها، كذلك المرأة يجب عليها أن تؤدي ما عليها وتأخذ ما لها في هذا الزواج، حتى تكون قادرة على أنها تعيش حياة مستقرة وسعيدة مع هذا الرجل. إذن المرأة دخلت في مؤسسة الزواج بكل كرامة وبكل منزلة عالية وبكل سلام وبكل احترام، من خلال تطبيق نظام الإسلام حتى تنشئ العائلة السعيدة والعائلة السليمة، وتعمل على إيجاد الأفراد الصالحين في بناء المجتمع الإسلامي. طالعين فاصل، راح نكمل ماذا يحدث بعد الزواج للمرأة، كيف عامل الإسلام المرأة بعد الزواج، هل بقيت في هذه النقطة أم انتقل معها إلى مرحلة أعظم وأكثر تكريما ورفع منزلة لها. رايحين طالعين فاصل، لا تروحوا بعيد وانتظرونا. تستمعون الآن. لم يكن الإعلام وليد عصر من العصور أو حضارة من الحضارات، فلا يوجد زمن من الأزمنة قديما أو حديثا إلا واحتل الإعلام مكانة فيه. ومن هنا انطلق راديو سلام مستخدما جميع الوسائل المتاحة على الأقمار الصناعية ومنصات البث على الإنترنت والتطبيقات، ليصل إلى جمهوره ليكون وسيلة إعلامية مسموعة متخصصة في الشأن الإريتري، ويبث باللغتين العربية والتجرينية على مدار الساعة. راديو سلام يخاطب المجتمع الإريتري كافة بجميع مكوناته، ويتفاعل مع قضاياه لترسيخ الانتماء وتجديد الوعي وتحقيق السلام والريادة، ويبث على الأقمار الصناعية والمنصات الإلكترونية كافة، وكانت أهدافه تعزيز قيم السلام والإخاء والتصالح والعيش المشترك، نشر قيم الإسلام وأخلاقه وتعزيز الأعراف والأخلاق الفاضلة، ترسيخ مكانة المرأة وتفعيل دورها في المجتمع والعناية بقضايا المرأة والطفل والشباب وكبار السن، المساهمة في التنمية ومواجهة الفقر والجهل وتوطين اللغة العربية. اكتمل بث راديو سلام على المنصات التالية: على القمر الصناعي نايل سات على التردد 12687، وعلى متجر الأندرويد والأبل، وعلى الموقع الإلكتروني سلامميديا61.com، وعلى جميع وسائل التواصل الاجتماعي. راديو سلام، سلام ووئام. تستمعون الآن إلى برنامج خطوة مع الأستاذة خديجة برهان. رجعنا لكم بعد الفاصل في موضوع حلقة اليوم، واقع المرأة في الإسلام. طيب المرأة تزوجت الآن، إيش راح يصير؟ قلنا احنا الرجل له حقوق وواجبات والمرأة لها حقوق وواجبات، ولازم كل واحد يؤدي ما له وما عليه في هذه العلاقة الزوجية. وهذا كان أعظم تكريم للمرأة، أنه ما جعلها مثل الخادم مثل العبد بالنسبة للرجل، يتصرف فيها زي ما يبغى وإلى آخره. طيب
نحن نعرف هذا الكلام الكثير الآن. لو راقبنا وشفنا واقعنا الحالي، واقع الزواج الآن داخل البيوت كيف شكله، رح نتهول جدا من كمية المشاكل والعلاقة المتوترة الموجودة بين الرجل والمرأة، واللي سببها أساسا غياب فكر الإسلام ونظام الإسلام داخل هذه الأسرة الواحدة. طيب الآن بعد ما تزوجت إيش قال الرجل؟ يحق له مثلا أنه يروح كمان يتزوج واحدة 2 3 4 و5 6 على كيفه، يعني يجمع النساء مثلا؟ لا، جاء الإسلام رتب الموضوع هذا وقال أنه الرجل يسمح له فقط الزواج ب4، لكن شرط العدل، وأمر أن الإنسان إذا كان لا يستطيع العدل أو إذا خاف من عدم العدل أن يقتصر على زوجة واحدة. ليش طيب؟ هل عشان يقهر الرجل ولا يقهر المرأة؟ لا، عشان يجعل دائما المرأة سعيدة وفي حالة نفسية هادئة حتى لا يقع عليها ظلم بسبب تعنت الرجل. لذلك هنا كان موضوع الزواج وما فيه من مسؤوليات أعظمها تقع على عاتق الرجل. فهنا الرجل إذا كان غير قادر على تحقيق العدل أمر أنه يكتفي بزوجة واحدة. ليش طيب على عدم علشان الظلم أساسا عندما يقع سوف يقع على المرأة، والمرأة إذا ظلمت سوف تقهر وتغضب وتحزن، فالله سبحانه وتعالى لم يرد لها لا أن تظلم ولا أن تقهر ولا أن تحزن. لذلك رفع منزلتها وجعل اشتراطات عظيمة جدا إذا ما أراد الرجل أن يتزوج امرأة ثانية أو ثالثة أو رابعة. وهذا برضو من المكانة العظيمة التي أخذتها هذه المرأة. الآن المرأة تزوجت وأنجبت أبناء، رفع منزلتها بزيادة، أصبحت الآن أم. من أولى الناس بحسن صحابتي؟ سأل واحد من الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم، قالوا من أولى الناس بحسن صحبتي؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. قال ثم أبوك. ذكر الأم 3 مرات والأب مرة واحدة. رفع منزلتها وكرمها وعظمها أمام أبنائها، ورفع منزلتها وجعل أنه البر 3 مرات هي لها. والبر إيش معناها؟ الإحسان وحسن الخلق والتعامل الحسن أكثر يكون لهذه المرأة التي أصبحت الآن أما ورفعت منزلتها. إذا جاء الإسلام ورفع منزلتها بهذا الشكل في أولادها. كانت في السابق المرأة تأكل تشرب بعيدا عن أولادها، يجلسوا في المجلس الواحد الأب مع أولاده، هي كالخادم تجلس بعيد عنهم ويأكل ويشرب بعدين تأكل باقي أكلهم. هذا كان واقع المرأة قديما. واقع المرأة الحديثا الآن أصبحت المرأة مهانة مع الأسف الشديد إلا من رحم الله مع أبنائها. ليش؟ لأنه أساسا الرجل يتعامل معها تعامل مهين، فبالنتيجة لما يشوفوا الأب قاعد يهين زوجته بهذا الشكل، الأبناء عندما يروا أباهم يهين أمهم بهذا الشكل تلقائيا هم كمان يهينوها. طبعا إلا من رحم الله اللي يعرف تماما الحد الذي يقف فيه مع الله في تعامله مع هذه الأم. فبالتالي إذا كان الأبناء الآن شافوا الأب يعامل الأم باحترام وتقدير كيف بالطريقة التي أمر الله سبحانه وتعالى بها، بالنتيجة هم كمان راح يسووا نفس الشيء وبطريقة مضاعفة. الآن الأم زوجت أبنائها وصارت الآن جدة، ارتفعت مكانتها وعظمت مكانتها في أهل بيتها أكثر وأكثر، ليس في جيل أبنائها إنما في جيل أحفادها، في جيل أبناء زوجات الأبناء أو أزواج البنات. فهنا طوال فترة نمو هذه المرأة أو الأنثى وجودها في الحياة منذ أن تولد إلى أن يتوفاها الله سبحانه وتعالى هي في مكانة عظيمة ورفعة عظيمة جدا. طيب الآن مثلا المرأة في الميراث ماذا أعطاها الإسلام؟ الإسلام جعل للمرأة نصيب في الإرث اللي كان سابقا فقط للرجال وهي تورث مثل المتاع. جاء الإسلام أعطاها حق الميراث ولا تحرم منه تحت أي ذريعة ولا بسيف الحياة، ولا أنه مثلا معلش اتركي فلوسك هذه لأخوك ولا مش عارف إيش عشان هو عنده مسؤوليات وأنت ما تحتاجي. لا، جاء الإسلام قال المرأة ترث بهذا المقدار وبهذه الطريقة في الإسلام. لما أعطاها هذا الحق ومكنها منه جعلها قوية وجعل لها وزن وحساب. يعني عند الرجل لما يجي الرجل يحسب حسابه الآن يحسب حساب المرأة هذه الموجودة، ما يقدر يقول والله امرأة ما تورث ولا شيء خليها بس. طبعا يقع كثير من الظلم الآن، وإحنا قلنا أساسا في الحلقة الماضية إحنا تكلمنا عن واقع المرأة قديما وحديثا ما يحتاج نرجع فيه. إحنا هدفنا في هذه الحلقة نحن نتكلم عن واقع المرأة في الإسلام. فجعل لها نصيب في الميراث. قال الله سبحانه وتعالى للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون. أقر لها آية في القرآن العظيم نزلت صريحة أن النساء لهم
حق في الميراث. وبعد ذلك إيش سوى طيب؟ بالنسبة للميراث والرجل والمرأة جعل أيضا إيش؟ حق للمرأة في طلب العلم. جاء النساء للنبي صلى الله عليه وسلم قالوا له إيش؟ قالوا يا نبي الله غلبنا عليك الرجال، يعني إنه دائما الرجال يأتوا يتعلموا العلم ويطلبوا العلم وإحنا ما لنا نصيب فيك. طيب، فقال فاجعل لنا من نفسك يوما حتى يعني يتعلموا طبعا. فوعدهن النبي صلى الله عليه وسلم ولقيهن فوعظهن وأمرهن، فكان مما قال لهن ما منكم امرأة تقدم ثلاثا من ولدها إلا كان لها حجابا من النار. يعني وعظهم وعلمهم النبي صلى الله عليه وسلم، وكان من ضمن ما نصحهم ووعظهم به وذكرهم بفضله أنه أي امرأة يموت لها 2 أو 3 من أبنائها فإنهم هم حجابا لها من النار. يعني منزلة عالية جدا هذا تحصل عليها المرأة في صبرها واحتسابها على فقد ولدها. جاء الإسلام ساوى بين الرجل والمرأة في موقفهم أمام الله سبحانه وتعالى، وجعل الأفضلية فقط والتفاضل هو التقوى أمام الله سبحانه وتعالى. فقال إيش؟ إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ما قال إن أكرمكم أيها الرجال دون النساء، إنما قال أكرمكم سواء كنتم رجالا ونساء أمام الله سبحانه وتعالى إنما هو بالتقوى. طيب، من تكريم الله سبحانه وتعالى من خلال نظام الإسلام بالمرأة أنه جعل نزلت سورة في القرآن الكريم كاملة اسمها سورة النساء. سورة النساء لمن لا يعرف عنها شيء، دائما احنا نسميها سورة، ممكن بعض الناس يسموها سورة المواريث، لكن هي في الحقيقة سورة النساء هي تناقش وتتحدث عن كل الأمور أو الأمور الهامة التي تتعلق بالمرأة وبالأسرة وبالمجتمع. ومعظم السورة أساسا تتحدث عن حقوق المرأة في الحياة. فاللي يدرس سورة النساء في واقعها وأسباب نزولها وما تتحدث عنه الآيات وما تتكلم عنه، حيلاقي أنه أغلب السورة تتكلم عن المرأة، حقوقها وواجباتها ومهامها ومنزلتها، وتتحدث عن الميراث وتتحدث عن الأسرة والمجتمع. ليش طيب هذا كله؟ لأن المرأة مع الأسف الشديد تظن دائما أن هي حلقة أضعف، والحلقة الأضعف هذه من فين جاء هذا الشعور؟ شعورها من الظلم والقهر الذي وقع عليها، لذلك تظن أن هي ما تأثر في أي شيء. لما جاءت هذه السورة أثبتت تماما أن المرأة هي الحلقة الأقوى في بناء الأسرة أو في بناء المجتمع. ليش الحلقة الأقوى؟ لأن المرأة تقوم بمهمة عظيمة لا يقوم بها الرجل. المرأة تقوم بمهمة أنها تكون زوجة، تهيئ البيت والمكان هذا حتى يكون سكن وسكينة لهذا الرجل الذي يتعب ويشقى خارج المنزل. إذا هي تبني الآن جنة داخل هذا البيت، وهذا البناء ليس سهل. احنا بنشوف النتيجة، لكن ما تمارسه المرأة والأسلوب الذي تتبعه والإجراءات التي تتخذها داخل البيت حتى تجعل هذا البيت مثل الجنة للرجل رحلة صعبة جدا وممتعة للمرأة التي تريد أن تنشئ عائلة مسلمة. المرأة تحمل وتلد، وليس الحمل والولادة فقط هو المشكلة، إنما المسألة الصعبة جدا التي تقوم بها أو المهمة العظيمة التي تقوم بها المرأة في الإسلام أنها تربي أبناء صالحين أو تربي الأبناء على منهج الإسلام. تربية الأبناء ليست تربية تبدأ في عمر معين وتنتهي، إنما هي تربية ممتدة منذ الولادة إلى ما شاء الله لها أن تكون. فهي هنا مسؤولة عن إدارة هذا البيت وإدارة هؤلاء الأبناء وتربيتهم وتنشئتهم التنشئة الصالحة وتعليمهم والمحافظة عليهم لبناء هذا المجتمع، لأن الأسرة هي اللبنة الأساسية في بناء هذا المجتمع. فهنا دورها العظيم جدا في بناء هذا المجتمع متمثلا في الأسرة هو الذي يجعل لها منزلة عالية حتى يتحدث عنها الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم في سورة كاملة اللي هي زي سورة النساء. لما المرأة تكون مظلومة أو مقهورة هل تستطيع أن تؤدي هذا الشيء؟ لا يمكن أن تؤديه. لذلك بهذه السورة وبهذه الحقوق التي منحها إياها الله سبحانه وتعالى لهذه المرأة هو عاد لها اعتبارها وكيانها وإنسانيتها حتى تشعر بالفعل أن هي مؤثر، وأنها تستطيع أن تؤثر، وأنها تستطيع أن تصنع فرق، وأنها تستطيع أن تغير. ما راح تقدر المرأة تسوي كل هذا إذا هي في داخلها أساسا تشعر أن هي مقهورة أو مظلومة. ما راح تقدر تسوي أي شيء
في خير لهذه الأمة وفي خير لهذا الرجل إذا هي تشعر دائما أن هي ما تملك نفسها ولا هي ملك إلا هي دائما ملك لهذا الرجل. لذلك جاء الإسلام أول شيء غير نظرة المرأة في نفسها هي من خلال إعطائها هذه الحقوق. لما بدأت المرأة تغير نظرتها لنفسها وبالنتيجة طبعا الرجل يتغير نظرته للمرأة، لأن الله سبحانه وتعالى أمره بتكاليف معينة يجب أن يؤديها في اتجاه المرأة، فنظرة الرجل لها تغير ونظرتها هي لنفسها بدأت تتغير. استطاعت هذه المرأة الآن أن تبني أسرة، أن تكون هي سعيدة، أن تقف بجانب الرجل لمواجهة تحديات هذه الحياة. لكن المرأة دائما قديما وحديثا تشعر أن هي مقهورة ومظلومة، ما قاعد تأخذ حقوقها، ويدوب القانون يعطيها حقوقها والرجل يمارس عليها الظلم كونه هو رجل، والظلم بسبب أن المجتمع يعطيه الصلاحية لممارسة هذا الظلم عليها، والظلم يمارس عليها من خلال كمان القانون الذي يشجع عليها، فخلاص المرأة تستسلم وتصبح من الإماء أو العبيد الذين يتحكم بهم هذا الرجل. لذلك كان لازم تتغير نظرة المرأة لنفسها، ولازم نظرة الرجل لهذه المرأة تتغير وينظر لها نظرة إجلال وإكبار وإعظام. وطبعا ما يقدر الرجل ينظر لها زي كده إلا إذا كانت بنته، فيحن عليها ويعطف ويعرف تماما أن هي عرض يجب أن تصان، ولازم تكون أمه حتى يبرها ويحسن إليها، وكمان يعرف تماما أنها عرض يجب أن تصان، ومن مات دون عرضه فهو شهيد. ويجب أن تكون زوجته حتى يستطيع أيضا أن يؤدي إليها حقوقها وواجباتها ويحافظ عليها لأنها عرض يجب أن تصان. فهذه الحالات الثلاثة وما بعدها طبعا هذه المكانة لما يستشعرها الرجل يعرف تماما الآن هو أمام مسؤولية عظيمة في وجود امرأة في حياته، سواء كان بنت، سواء كانت أم، سواء كانت زوجة، سواء كانت جدة، سواء كانت أي نوع من المحارم من النساء في حياة هذا الرجل. طبعا الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم إيش قال؟ إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. هذا إثبات من الله سبحانه وتعالى وتنبيه للرجل وللمرأة أن هم أمام الله سبحانه وتعالى هم سواسية، ما في أحد أفضل من أحد ولا في أحد أقل درجة من أحد، إنما يتفاضلون فيما بينهم بعملهم الصالح وبالتقوى التي يقدمونها لله سبحانه وتعالى. طيب كمان إيش الأشياء التي حصلت عليها المرأة في داخل الإسلام؟ واقع المرأة في الإسلام إيش هو؟ في واقع المرأة في الإسلام طبعا احنا ذكرنا قبل كده أنه مسألة الزواج هي مسألة قائمة على الحقوق والواجبات، فهنا طبعا المرأة أخذت كل ما يلزم من تكريم وتشريف في داخل هذا الزواج. لذلك أمر الله سبحانه وتعالى أن يحسن هذا الرجل إلى زوجته حينما يكرهها. في السابق كانت المرأة إذا كرهها الرجل يبيعها، يعطيها أي أحد، يقتلها، يسوي فيها اللي يبغاه. والآن في الواقع الحالي إذا كرهها الرجل يهجرها، يهملها، يعذبها نفسيا، يقهرها، يمارس عليها كل صنوف الأذى النفسي أو البدني حتى إذا كرهها. لكن الله سبحانه وتعالى إيش قال له؟ فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. رتب مسألة المشاعر الرجل، ما جعل أحد يقهر ولا يظلم تحت مسمى الكراهية. والله كرهت زوجتي أنا معناها لازم أقهرها، لا، الله سبحانه وتعالى قال له إذا كرهتها فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. أمر الرجل أن يظل يحسن إليها ويصبر عليها لعل الله سبحانه وتعالى أن يجعل بعد هذه الكراهية الكثير من المودة والكثير من الخير. طالعين فاصل وراجعين نكمل معاكم واقع المرأة في الإسلام، لا تروحوا بعيد. تستمعون لم يكن الآن. الإعلام وليد عصر من العصور أو حضارة من الحضارات، فلا يوجد زمن من الأزمنة قديما أو حديثا إلا واحتل الإعلام مكانة فيه. ومن هنا انطلق راديو سلام مستخدما جميع الوسائل المتاحة على الأقمار الصناعية ومنصات البث على الإنترنت والتطبيقات
ليصل إلى جمهوره ليكون وسيلة إعلامية مسموعة متخصصة في الشأن الإريتري، ويبث باللغتين العربية والتجرينية على مدار الساعة. راديو سلام يخاطب المجتمع الإريتري كافة بجميع مكوناته، ويتفاعل مع قضاياه لترسيخ الانتماء وتجديد الوعي وتحقيق السلام والريادة، ويبث على الأقمار الصناعية والمنصات الإلكترونية كافة، وكانت أهدافه تعزيز قيم السلام والإخاء والتصالح والعيش المشترك، نشر قيم الإسلام وأخلاقه وتعزيز الأعراف والأخلاق الفاضلة، ترسيخ مكانة المرأة وتفعيل دورها في المجتمع والعناية بقضايا المرأة والطفل والشباب وكبار السن، المساهمة في التنمية ومواجهة الفقر والجهل وتوطين اللغة العربية. اكتمل بث راديو سلام على المنصات التالية: على القمر الصناعي نايل سات على التردد 12687، وعلى متجر الأندرويد والأبل، وعلى الموقع الإلكتروني سلامميديا61.com، وعلى جميع وسائل التواصل الاجتماعي. راديو سلام، سلام ووئام. تستمعون الآن إلى برنامج خطوة مع الأستاذة خديجة برهان. رجعنا لكم بعد الفاصل. احنا كنا توقفنا انه الرجل اذا كره المرأة ماذا يفعل بها. مو بس اذا كرهها، انما حتى انه من تكريم وتشريف المرأة انه جعل الرجل هو القائم عليها، يعني جعله هو القوام عليها، فجعل القوامة بيد الرجل. طبعا هي المرأة ممكن تظن انه هو كذا يعني سلط السيف عليها، لا، انما القوامة هي لتنظيم الحياة ولأجل حمايتها وخدمتها وإسعادها، وليس حتى يمارس عليها الظلم والقهر. فهنا جاء الإسلام من خلال موضوع الزواج، جعل الحق الأكبر والأعظم والامتياز الأفضل هو للمرأة، وجعل الرجل مكلف تكاليف وليس تشريف. حتى لو كان أساء الناس الآن استخدام هذه الحقوق والواجبات، هذا ما يجعل أنه نظام الإسلام في مسألة العلاقات، علاقة الرجل والمرأة هي علاقة نظام خاطئ، إنما يجعل أنه هم مطبقين نظامهم خطأ. الناس قاعد تفهم الأفكار الإسلامية أو نظام الإسلام تفهم بطريقة خطأ، وكل واحد على هواه. لكن الحقيقة أنه بالعكس، جاء الإسلام وكرم المرأة ورفع شأنها وشرفها. النبي صلى الله عليه وسلم إيش قال في آخر خطبة له؟ استوصوا بالنساء خيرا. فهنا ليش قال طيب هذا الشيء؟ حتى الناس ما تتساهل وتتعامل مع النساء بطريقة جاهلية أو يعودوا إلى العصر الجاهلي في تعاملهم مع المرأة. جاء الإسلام أعطى المرأة امتياز في طلب العلم، فرفع منزلتها وحث على طلب العلم. لما حث على طلب العلم ما قال للرجال فقط، إنما جعل الرجل والمرأة نفس الشيء يطلب العلم، واحترم عقلها. إنه هنا لما أمر بطلب العلم وحث عليه، معناه احترم هذا المخلوق سواء كان رجل أو امرأة، احترم عقله في طلبه للعلم. احترام العقل واحترام عقل المرأة يظهر عندنا احنا في التاريخ، في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم عندما كان في صلح الحديبية، عندما ذهب الصحابة رضوان الله عليهم لدخول مكة، فرجعوا. طبعا يمكن الرجوع للقصة بتفصيلها في السيرة. فعندما لم يستطيعوا أداء العمرة وأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أنهم يرجعوا، مهن على الصحابة أنهم لبسوا الآن ملابس العمرة، وأنهم كانوا خلاص داخلين العمرة يؤدوا العمرة على عين الكفار، يعني غصبا عنهم. فما استطاعوا أنهم يسمعوا للنبي صلى الله عليه وسلم من قال لهم خلاص يعني تحللوا من ملابس الإحرام بالحلق يعني والذبح حتى نستطيع أن نرجع المدينة. فلما كلمه النبي صلى الله عليه وسلم ما سمعوا. ليش؟ لأنه دخلت الموضوع دخل في المشاعر، إنه كيف وصلنا إحنا قريب من مكة المكرمة ولا نستطيع أن نؤدي العمرة والكفار يمنعوننا من دخول مكة. فعندما دخل النبي صلى الله عليه وسلم على أم سلمة رضي الله تعالى عنها وكلمها بما حدثها بما صار، قالت له أولا أدلك على شيء يا نبي الله؟ قال له إيش؟ أعطته الرأي، قالت له اخرج عليهم ولا تكلم منهم أحدا، وادعو حالقك فاحلق، وادعو الشاة فاذبح. خلاص أعطته الرأي من الأخير.
فالنبي صلى الله عليه وسلم أخذ بكلامها وخرج. فلما شافوا أنه والله نادى الرجل يحلق له، حلق النبي صلى الله عليه وسلم من غير ما يكلم أصحابه وذبح، قاموا تطبيق عملي على طول على الذبح والحلق، حتى أنهم كادوا يذبحوا بعضهم، يعني يقول لك من شدة حرصهم على تطبيق ما كان يفعل النبي صلى الله عليه وسلم. طيب ليش النبي صلى الله عليه وسلم ما قال والله هذه امرأة؟ لا، ما ينفع، لأن المرأة والرجل نفس الشيء أمام التكاليف الشرعية، وهنا عقل المرأة ورجاحتها أخذ به وأخذ به خير خلق الله. فمن هو الرجل الآن ومن هي المرأة الآن التي تستقل نفسها، ومن هو الرجل الذي يستهين بالمرأة ويقول عليها الآن عقلها ناقص عقلها ناقص عقلها ناقص؟ من كثر ما الرجال يرددوا هذه الكلمة المرأة صدقت أنه هي عقلها ناقص، مع أنه هي أساسا ليس عقلها ناقص ولا قيل في هذا الشيء، إنما قيلت على موضوع الشهادة فقط. وقيلت ليش؟ لأن المرأة ما تشغل نفسها أساسا بالجرائم التي تحدث ولا بأمور الميراث ولا بالأمور التي تكون خارج إطار البيت، ما هو هذا اهتمامها ولا هو تركيزها فيه. فهنا حتى أنها لو استدعت للشهادة واضطرت أنها تروح تشهد، أمر الإسلام أن يكون في امرأة ثانية حتى تذكرها، لأنه من باب التذكير فقط، شيء ما لها علاقة فيه. كيف المرأة تجمع في كل ذهنها حتى تستذكر في شهادة قد تكون فيها يعني تقع مظلمة على إنسان إذا الإنسان ما شهد بطريقة صحيحة؟ فمن المحافظة على هذا الأمر أمر الإسلام أنه يكون في امرأة ثانية في شهادة، وذلك طلب أن يكون في شهادة امرأتين تعدل شهادة رجل واحد. وهذا مش معناها أن المرأة عقلها ناقص، إنما بالعكس، لكمال عقلها هي أساساً تربي الأبناء وتهتم بالزوج وتعيل العائلات كلها. ونحن نعرف أن النساء البيوت أساساً واقفة على النساء وليس على الرجال. فهنا التقليل من شأنها هو تقليل فقط من قدرتها حتى تنهزم هي نفسيا وترضخ لما يجي بعد كده في المجتمع والكلام عليها، وتصدق أنه هي ما تقدر تسوي ولا تقدر تفعل ولا تقدر تنفع ولا تقدم ولا تأخر، ووجودها زي عدمها. كل هذه حرب نفسية مورست على المرأة، ومع الأسف الشديد بسبب جهل المرأة بواقعها في الإسلام والحقوق التي أعطاها إياها الإسلام، مع الأسف الشديد هي استسلمت وقبلت بهذا بما يحدث عليها. لكن كيف تقدر المرأة الآن تسترجع كل هذه الحقوق وتتعامل فيها؟ تقدر بحالة واحدة فقط، أول شيء تفهم دينها فيما يخصها بالذات. لما تفهم المرأة الإسلام إيش أعطاها من حقوق وواجبات، وأعطاها من امتيازات، وأعطاها من مكانة ومنزلة، وأعطاها من نصيب أكبر جدا في الحياة اللي هو في خدمتها، سواء كان اللي يخدمها رجل أو أب أو ابن، كل الذكور هؤلاء يخدموا هذه المرأة. لما تدرك هذا الشيء وتغير نظرتها لنفسها وتبدأ تتعلم، راح تدرك تماما أنه هي أقوى بكثير من الرجل، وأقوى بكثير من أي أحد يقول عليها أنها هي ضعيفة أو لا تستطيع أن تفعل شيئا، أو أنها يمكن الواحد يستهين فيها. فهنا ما حد قدر على المرأة على مر التاريخ أن يفعل بها ما فعل من سابق والآن إلا بسبب جهل المرأة نفسها. فالمرأة تحتاج أنها تعيد النظر في نفسها، تحتاج تعيد النظر في دينها، تحتاج تعيد النظر في نظام الإسلام، في أفكار الإسلام، في مفاهيم الإسلام، حتى تستطيع أن تطبقها. طبعا ممكن نيجي نقول طيب المجتمع والواقع وإلى آخره. إحنا ما لنا دخل لا بالواقع ولا بالمجتمع ولا أي شيء. أول شيء أبدأ بنفسي. إذا أنا تعلمت وعرفت، معناها أن أنا أبدأ أطبق هذا الكلام على نفسي، وأنطلق في الحياة من خلال فهم ما لي وما علي في المجتمع وفي هذه الحياة. بعد كده لما أنا أكون صدقت أنه أنا عندي حقوق وواجبات، الجميع مرغما سوف يعطيني مالية، وسوف أؤدي مالية ما علي تجاه هذا المجتمع، تجاه هذا الرجل، تجاه هذه الأمة من الناس. فنحن نحتاج إعادة النظر في فهم ديننا، وخاصة نحن النساء نحتاج نفهم تماما ديننا بشكل صحيح حتى نكون قويات، حتى نعود كما كنا أو كما كانت نساء السلف الصالح، أنهم كانوا نساء مؤثرات ومغيرات ويعملوا دائما لتغيير المجتمع حتى يعود الحكم بالإسلام. كنت أنا معاكم خديجة برهان في برنامج خطوة مع حلقة جديدة من برنامج هذا اليوم بعنوان واقع المرأة في الإسلام. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيدنا إليه وأن يردنا إليه ردا جميلا، وأرجو من الله سبحانه وتعالى أن ألتقيكم في الأسبوع القادم في نفس الموعد. أترككم في حفظ الله ورعايته، في أمان الله.
النطاق